كلمتي الأخيرة: لكي لا تخسر نفسك، لا تقلد غيرك، لا تقارن نفسك أو حياتك بالآخرين، لا تتحدى إلا ذاتك، لا ترفض فكرة لمجرد أنك بتكره صاحبها، لا تشخصن نظرتك للحياة، لا تنفعل في قراراتك، لا تبني سعادتك على آلام الآخرين أو جراحهم، لكن لا تجلد ذاتك. لكي لا تخسر نفسك، لا تبرر الخطأ لنفسك وتحرم على الآخرين أو على من تكره، لا تخمد طموح الآخرين بحسدك وتشاؤمك وحقدك. لكي لا تخسر نفسك، لا تنصب نفسك قاضيا على البشر، ولا تتوقع منهم أن يكونوا ضمن سقف توقعاتك. لكي لا تخسر نفسك، اتركها كما هي بدلا من أن تلبسها قناعا لا يشبهها فتخسر ذاتك وشخصيتك وتتنازل عن مبادئك وقناعاتك. لكي لا تخسر نفسك، كن أنت نفسك، وليتقبلك من يتقبلك وليخسرك من يخسرك.